السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله نتوكلوا على ربي في ال chaîne بتاعنا الجديدة بتاع اليوتيوب. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous يا شباب، ونتمنى تنال رضاكم. Donc حلقاتنا تكون عبارة عن حلقات رياضية تونسية تشمل رياضات المعروفة في تونس، خاصة باش نركزوا خاصة على محترفين في الخارج. بالحق كبداية موسم نحكي en général، خاطر حلقتنا الأولى اليوم. Donc كبداية موسم نراو ثم برشا جديد، برشا انتقالات، برشا بداية موفقة لبعض الجوارات. نذكر عيسى العيدوني، الياس خيري. Donc بداية موسم ممتازة إن شاء الله. زاد من حمزة رفيعة، هو اليوم déjà بداية الدوري الإيطالي إن شاء الله Serie A، راهو منه أداء ممتاز. وش نحكيو على بقية الجوارات والجديد، وإن شاء الله تنال رضاكم وما تلقاو معنا كان جديد. Abonnez-vous.